بصوا دودي دودي ده برضه يا دودي ايه العسل ده. قولوا لها ايه رايكم في المايو الجديد؟ مايو على شكل دريس تحفه جدا. بصوا خطير. الله ده اللي حلو قوي يا كنزي. وريهم المسدس. واو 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 توته. شوف بس لو كنت سمكه دخلت الشورت ولا حاجه. تخيلي لو احمد لقى سمكه دلوقتي في الشورت. بص عمل ايه. صباح الخير يا حبايبي، ازيكم عاملين ايه؟ صباح الخير يا فانز يا جميلين يا حلوين. النهارده يوم جديد يا حبايبي، ان شاء الله تنبسطوا معانا. هو الواد يوسف راح فين؟ تعالى يا يوسف. ورانا اهو. خلاص النهارده بقى يوم جديد وان شاء الله تنبسطوا معانا جدا جدا جدا. اللي لسه مش مشتركه تشترك وتدوس على الجرس عشان يوصلها كل يومياتنا واشعاراتنا الجديده ان شاء الله. واكتبوا لنا تحت في الكومنتات بقى تعليق حلو جدا، واللي تكمل الفيديو للاخر تكتب لي تحت في الكومنتات ان هي كملت الفيديو للاخر. ما تنسوش تحطوا لنا لايك. احنا اشترينا البتاع بنرش فيها ميه، بنملى فيها الميه بعدين نرش. جبنا شويه مشتريات جميله جدا ان شاء الله حبايبي. عايزه بقى اصور لكم شويه المشتريات اللي جبناها وكده. تمام، هو الكيس مش مكتوب عليه اسم المحل، مكتوب ايجيبت يعني. هوريكم بقى. بصوا مسدس الميه ده. بصوا مسدس الميه ده جميل جدا. اول ما شفته قلت حلو جدا جدا. وده كان سعره 50، خدناه ب 45 بالعافيه، يعني نزل لنا 5 جنيه بالعافيه. ده كان من خليج نعمه، حلو جدا، لونه فوشيا في لبني، فحلو قوي. بصوا المايو ده حلو جدا جدا. ده برضو تحفه تحفه. وده من محل اللي هو كيدز، اللي هو اللي في سوهو. تمام يا حبايبي، ده شكله وعليه فروزن. هو حماله وخامته تحفه جدا. ده المستورد مش المصري، وده كان سعره ب 100 جنيه. ايه كمان؟ بصوا بقى ده برضو مايو تحفه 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 من نفس المحل اللي في سوهو. بصوا لونه لبني وعليه فروزن، خطير خطير خطير. وده سعره عامل 150 جنيه، وقع عليا غالي. مش عارفه ليه بصراحه، رغم ان انا جايبه منه الفوشيا. هوريهولكم، بس ده المستورد. ومن ورا ده شكله حلو جدا. بصوا بقى اخوه بالظبط، ونفس الماتيريال ونفس كله، جايباه من خليج نعمه. مش هتصدقوا السعر ب 75 جنيه، يعني اتضحك عليا. اهو ده الفوشيا. بصوا قولوا لي الفوشيا احلى ولا اللبني؟ انا حسيت ان اللبني بصراحه خطير، حلو جدا. وجبت الفوشيا الكندا واللبني الكنزي، وبحيث لما يصغر عليها الكنزي ده هلبسه الكندا اللبني. بس ده حلو يعني، الكندا يتلبس السنه دي والسنه الجايه بس، وده الكنزي عشان كبير يعني وكده. فالمايوهات دي هتقعد عندهم بقى ايه سنين قدام. هنسى بقى المايوهات خالص. مبسوط؟ تعالى اوريهم انت لابس ايه كده، ايه رايك؟ تعالى. لابس النضاره الشمس. بصوا دلع دلع يعني، واخد المنديل الاحمر هربطه له. طيب لما نوصل بقى البحر، لما نوصل البحر بقى ايه نكمل مع بعض. يا جماعه وصلنا الشط اهو، رايحين البحر تاني نعوم هناك. يا يوسف بصوا هم قاعدين بقى عاملين حفله. كنزي تعملي ايه يا كنزي؟ قومي يا كنزي ثواني، قومي ثواني اوريهم الكرسي. نحن فرحانين. يا حبيبي دودي كندا. ايه يا قلبي؟ طب قومي اوري لهم الكرسي عشان هم ما شافوش الكرسي ده. بصوا الكرسي ده بتاع كنزي، حلو جدا. زي شازلونج كده بس صغير، برنسس. وده بتاع يوسف سبايدر مان. قعدت عليه. مبسوط يا يوسف؟ بصوا عايزين نحط كوبايه ميه. لو عايز تحط كنزايه او كوبايه. ودي بقى كل اللعب بتاعتهم وحاجاتهم. خد ده عشان ده بتاع كندا. خد. وده بتاع كنزي، كسروه اصلا، شرخوه كله اتبهدل. هو ده بتاعكم؟ لا. ودي بتاعتنا اللي هي الصفرا واللبني عشان اصل رحت جبت حاجات من العربيه بس مش فاكر. والفوشيا. مش فاكر ايه بقى دي. لا مش دي مش بتاعتنا. لا دي بتاعتهم هم. واللبني خدتها؟ لا اللبني اللي هي القصيره، اللي هي دي. هاتي يا توته. دي والنجمه دي. دي بتاعتنا احنا. دي بتاعتهم هم. دي بصوا دي عوامة توته اهي، عليها فروزن بس مفخه تاني احمد مهويه. في نجمه البنك دي بتاعتكم هنا، شرشر كده.
اهي الاورنج. الخضرة دي مش بتاعتنا، لا بتاعتنا دي تكون اللي كنا هنجيبه اخضر مشرشر اهو. اللي نزل لابساه. الثاني ده بتاعكم بتاعنا ولا بتاعكم؟ كباراتي مش اطفال. قصدك على ده طيب؟ ده مش بتاعنا. عايزين يلا كنزي، كنزي اقفلي الكرسي. اقفلي يلا شاطره. يوسف تعمل ايه يا يوسف؟ وريني يوسف. خد يعمل حاجه ده يا توت. طب بتعمل ايه؟ طب يلا اقلعها يلا وديها لخاله يلا. ده ممتع بصراحه. بصوا دي زي فيلل تقريبا على البحر، حلوه جدا وممتعه بصراحه. يا لهوي الرمله، الواحد مش قادر ياخد نفسه وعماله ماشي بالعافيه. كنزي حياتي يا كنزي. يوسف هتقول لهم ايه بقى؟ سلك باباكو جديد وحشوني قوي. بصوا كرمه هناك. كرموري. كنزي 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 تعالي. طب تعالي ثواني انا جايه. كنزي مش بكلمك؟ طيب تعالي قولي لهم ايه. تعمل ايه يا يوسف؟ اما بقول لك تعالى. انت بتعمل ايه؟ من شويه كان في سمك كبير لونه ازرق وفي سمك لونه اصفر كبار. طب تعالى نشوف فين. اهي اهي بس السمكة بصوا اهي. السمكة بس كبيرة. ايه ده في تاني. استنى في اتنين مش انا شفت ثلاثة. اهي مش اهي اهي السمكة كبيرة ملونة. مش انا شفت. اهو 3 اهو 3 سمك بص. مش انا. اهي اهي يا يوسف اهي سمكة تانية اهي. شكله جميل. كنزي شفتي السمكة؟ سمك ايه؟ يلا ايه قولوا وراهم. بص السمكة الصغيرة اهو. يوسف بص. خش جوه. تعالى يا يوسف ايدك. يلا. مع الهوا تحفة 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 تحفة. مش انا. والله كنت يوسف رأيك ايه في الموضوع بتاع السمك ده؟ مش انا كان في سمك احنا واقفين كبير. المفروض على الشط. ايه في السمكة. راحت فين؟ جميلة. البحر حلو. دودي يا دودي دودي مبسوطة يا دودي؟ دودي مبسوطة؟ بص الصندل بتاع دودي حلو ازاي. الله مبسوطة يا دودي؟ ايه الحلويات هدي دي. لها صباعها بس. ولابسه نفس المايو بتاع كنزي. هاتي دي. الله الله حلوه قوي. ايه ده تحفه تحفه تحفه. بص السمك. الله شفتي يا دودي السمكه. شفتي دودي السمكه. بص السمكة. الله حلوه قوي. بصوا يا جماعه الممشى دي تحفه جدا وكلها بقى اسماك وشعب مرجانيه. تحفه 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 حلوه قوي. بصوا السمكة يا جماعة عامل ازاي. يا رب يكونوا شايفين في الفيديو. لا شايفينه باين اهو. بص قلع سمك جميل. ايه ده. بص في سمكة تانية تحت اهي. محمد ايه ده؟ دي مش بتعوم. سمكة مش بتعوم كبيرة. خش جوه طيب. متنحة مية. سمكة متنحة. مية. يلا يلا اهو. بصور يا جماعة. انا بصور على فكرة اهو. احمد هيضرب الغطس الجميل اهو. بصوا العيال واقفه عماله بتتفرج. انا خليتهم يجوا. يوسف ما تقربش عن كده عشان ممكن تقع في المية. وانا عملت. بعرفك يعني. انت بتشدي من هنا فاهم؟ بصي شايفه هاتي ايدك وانت بتعمل ايه؟ هاتيها هنا عشان تتفرج. تعالوا هنا شوية. اها محمد اهو نازل سواق.
يلا احمد احمد اهو يا جماعه نزل. احمد نزل عمل فيضان في الميه. في حاجه عندك يا احمد؟ في عندك حاجه يا ابني؟ انت عمال تهش السمك يا احمد. ايه ده في سمك كبير اهو. عايزه 10 مش واحد. يا احمد البس المصفر. الغبي ده يا ابني اقسم بالله تحفه. ايوه والله بصور. ايوه بس مبينهم هم. طب احنا عايزينه مربعين. بيصور العيال. ايوه بصوركم كلكم. الله يا جماعه سمك جميل. صورنا يا ابني حرام عليك يا ابني. يا ابني في الكادر يا ابني. خبي منه في عفوا خبي منه في. فاهم يا نصة. ايوه يجب عليك والله. يجب عليك يا احمد كتير قوي. هو خايف اصلا يبص. ايه ده سمكة كبيرة جدا اقسم بالله. اهي كبيرة دي. بصي ملمومين على الشرطة بتاع احمد. والله السمكة عمالة تشمشم في الشورت بتاع احمد. انا مش شايف حاجه تحت. يا عم تنزل انت مش جريء. لما تنزل يا عم انزل اعمل ايه؟ انا ما اعرفش اعوم اصلا. احلى لايف جارد في الدنيا يا جماعه الراجل ده. تمام نزل انقذ احمد دلوقتي من سمك القرش. سقف يا جماعه لللايف جارد. انت هتسقفي هتروحي مقلوبه. يا احمد على ايدك الشمال يا احمد. هو اصلا تحت. انت اصلا تحت. امبارح لما نزلنا تحت البتاع اللي انتوا عليها دي في سمك اصلا بغباء. دودي شفتي السمكه؟ يوسف ما تقربش عن كده. ارجع ورا شويه. طب خلاص. كنزي مبسوطه؟ كندا السمكة اهو. مبسوط يا يوسف؟ كندا السمكة اهو. يا كندا يا ما شاء الله البحر جبتها لها شوية هنا. خلص من ما يلا يا عم انت هتمثل. شوف بس لا تكون سمكه دخلت الشورت ولا حاجه. تخيلي لو احمد لقى سمكه دلوقتي في الشورت. بص عمل ايه. بصوا المنظر الجمالي ده البسين وهنا فوق الغرف. احنا الغرفه بتاعتنا فاحنا بقى ايه هننزل دلوقتي. العيال وكده كلهم كنزي ويوسف وكندا وولاد اخويا كلهم توته وكرمه قاعدين على البسين فمتشوقين. كنا عايزين نروح الشاكوزي النهارده بس مش عارفه هيبقى فيه وقت ولا لا. مش هنلحق. طولنا النهارده على البحر شويه لينا ساعه في اليوم شاكوزي وساونا والمساج مش عارفه بصراحه. لا مساج ليه سعر يعني لينا ديسكاونت حوالي 40% في المساج بس لينا جيم 3 والجاكوزي والساونا لينا ساعه في فاحنا بقى ماما يوسف بيرص علينا ميه وانا وتوته. ايه ده انا جايبه لكم المايوهات الجديده. يلا احنا قاعدين على البسين. بصوا دودي ده برضه شوف يا دودي ايه العسل ده. قولوا لها ايه رايكم في المايو الجديد. مايو على شكل دريس تحفه جدا جدا جدا. طب وده كنزي قومي وري لهم يا كنزي. بصوا خطير. الله ده اللي حلو قوي يا كنزي. وريهم المسدس. واو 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 واو. توته محمد بينفخ العوامه. كنزي
يلا الله. يوسف لابس يونيكورن لابس اليونيكورن بتاع دودي اهو بيعوم بيه. يلا خش يا يوسف تعال. بس ازاي يعني هو؟ مين بيحب بقى البسين؟ يجي يبلبط معايا. تعالى يا يوسف. انت سعان؟ عارف ان انا جعانه؟ البسين اصلا بيجوع. نوقف شوية. على فكره البيت يس. اصلا يوسف انت سعان؟ لا، ده هو انت مش بيقول لي ساعد؟ العوامه مضايقاني من تحت، فانا ماسكه رجله من تحت. ماشي. ري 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 ري. اه بصوا رجلينا ماشيين تحت البتاع. ما حسين اقول لك مش